نكمل النهارده ان شاء الله الكورس بتاعنا. يا ريت الناس اللي سامعاني كلها تكتب واحد بس في الشات. شكرا. نطلب من الدعم الفني بس ان هو يديسيبل اول للشات. اولا انا بعتذر لكم جميعا عن ان انا اتاخرت عليكم، بس المحاضره اللي فاتت كان عندي ظروف تقريبا المهندس هيثم شرحها لكم جزاه الله خير يعني. فالنهارده باذن الله هنكمل مع بعض اخر كورس او اخر درس في الكورس كشرح يعني. واحتمال ان شاء الله تكون في محاضره هنرتبها مع المهندس هيثم وهنديها للناس، بس هتبقى متاخره شويه، ان احنا نراجع فيها الورك شوبس اللي الناس عملتها ونشوف الناس ايه الصعوبات اللي قابلتها وكده يعني. بس هنعتبر يعني كده عامة النهارده ان شاء الله اخر محاضرة. افتكر المهندس هيثم بعت لكم الورك شوب وبعت لكم المانيوال اللي هو الستاندرد بتاع بريميرا كونتراكت مانجر. ان شاء الله يعني باذن الله to be helpful for all of you يعني. الناس اللي استخدمت خدت الكورسات البريمافيرا الفي 6 العادية وخدت المانيوالز بتاعتها، افتكر ان هي فادتها في حياتها لما جت اشتغلت وقابلتها اي صعوبات، وان شاء الله باذن الله المانيوال يعني هيفيدكم. الامتحان موجود في هو بعت لكم فايل صغير كده اسمه ورك شوب، برضه PDF فايل كده، ده انك تطبعه بس وتفولو الستبس اللي فيه ببساطه خالص. جاست براكتسنج حل امتحان يعني، جاست براكتسنج للناس والناس هتبدا تمام. طيب الناس اللي فتح المانيوال هتلاقي اوريدي اصلا الورك شوب ده موجوده في اخر المانيوال خالص. هنقدم الورك شوب في صيغه ايه؟ هنعرف النهارده انك تحاول انك تكسبورت البروجكت اللي انت عملته على الكونتراكت مانجر، هتطلعه فايل كده وهتبعته لي على الميل بس، وهنبدا ان احنا نقيم الداتا بناء على اللي انت عملته يعني. طيب ماشي يا شباب. طيب هنبدا مع بعض النهارده ان شاء الله. النهارده باذن الله هيبقى المين للكورس او سيشن النهارده ان شاء الله هتبقى مقسومه جزئين. اول جزء هنتكلم عن التشينج مانجمنت كامله، حاول انك تعمل تشينج مانجمنت يوزنج بريميرا كونتراكت مانجر. وتاني جزء فيها وده هيبقى ان شاء الله مش كبير يعني، هيبقى حاول انك تعمل بيمنت ريكوزيشن يوزنج بريميرا كونتراكت مانجر. الايميل بتاعي ان شاء الله هديه لكم اخر المحاضره باذن الله. طيب احنا كنا اتكلمنا عن التشينج مانجمنت او اداره اوامر التغيير في المشروع في الاول، وقلنا ازاي ان احنا بنعمل اداره التغيير ديت في المشاريع بتاعتنا. قلنا ان احنا عندنا بيحصل اول حاجه، عندي حدث ايفنت حصل في السايت. الايفنت دوت وهو المثال اللي احنا هنبني ان شاء الله عليه النهارده السيشن بتاعتنا. ان انا فور اكزامبل مثلا عندي انا جنرال كونتراكتور او مين كونتراكتور المقاول الرئيسي، وهو شغالين بيحفروا، لقوا فيه صخره كبيره كده او جزء طبقه صخريه في التربه وهم بيحفروا. من السب كونتراكتورز هم شغالين ان هم يعملوا يعني دوكيومنت ليه، تشوف والله الروك ديت فعلا هي موجوده في الاريا او في اللوكيشن اللي احنا نعمل فيه الحفر بتاعنا، فبالتالي خلاص احنا لازم ان احنا نكسر فيه. هيبتدي الجنرال كونتراكتور هيبعت RFI او ريكويست فور انفورميشن للديزاينر اللي هو الكونسلتنت يعني الاستشاري، هيبعت له ريكويست فور انفورميشن. ريكويست فور انفورميشن هيقول له والله حصل لقيت روك، لقيت صخر في التربه بتاعتي، فبليز انا عايز يور انسر عليه. فهيبدا الديزاينر يعمل الخطوه اللي هي بتاعت الانسر، هيبعت
للكونتراكتور يقول له خلاص تشينج مانجمنت على الكيس ديت، هتبدأ بإنك تعمل ريكويست فور بروبوزل. هيبدأ الجنرال كونتراكتور اللي هو هنا إن هو يبعت حاجة ريكويست فور بروبوزل. الناس اللي اشتغلت في البريكورمنت والتعاقدات والمشتريات شويه هتعرف يعني ايه ريكوست فور بروبوزل. انا هشتري مثلا ماتيريال، فببعت للسب كونتراكتور ده مثلا فاكس او ايميل او خطاب او وات ايفر، بقول له والله ابعت لي انا عندي الكيس ديت، ابعت لي انت هتقدر تعملها بكام. الريكوست فور بروبوزل بتاعي ببدا بعديها الخطوه بتاعه البروبوز تشينج اوردر. خلاص يبقى السب كونتراكتور اللي هو شغال في الكيس او في الايفنت ديت هيبدا يعمل خلاص التشينج اوردر بين الكونتراكتور المين كونتراكتور والسب كونتراكتور. هيبدا المين كونتراكتور انه يرفع الفتره اللي فاتت دي كلها، كل يعني انا خلاص في مرحله الكوميتمنت اللي هي مرحله التعاقد بين الجنرال كونتراكتور او المين كونتراكتور وبين السب كونتراكتورز، حضر اتوافق عليه باي طريقه ما، حصل فيه نيجوشيشن بين الكونتراكتور المين الرئيسي وبين السب كونتراكتورز، وصلوا في الاخر في الحدث اللي حصل دوت اتوافق عليه. هيبدا المين كونتراكتور انه يسكلم الامر او يريز الامر للاونر زي ما يعمل تشينج اوردر ريكوست. طيب هيبدا يعمل تشينج اوردر ريكوست، هيبدا الكونتراكتور يعمل نيجوشيشن مع الاونر اللي هو الري اوردر. الامر التغيير بيطبق سواء على نيو ايتمز هتضاف في العقود او جاست ان هي بغير كميات او غير اسعار او بحط بند جديد، هو نفسه البروسيس كلها بتمشي واحده يعني. طيب ازاي نشوف الكلام دوت على البريمافيرا كونتراكت مانجر بكل سهوله؟ طيب يا شباب، انا الدعم الفني دايما المحاضره يعني تقريبا الصوت بيقطع عندي. واضح ان في مشكله عند الناس كلها. طيب في مشكله في الانترنت، انا مش عارف والله.
طيب إن في ناس بتقول لي إن الصوت واضح عندها، فيا ريت لو مشكلة الصوت اتحلت الناس تكتب واحد. المهندس أحمد الشافعي. ماشي يا باشمهندس. طيب كويس الحمد لله. أنا كنت الصورة أنا قفلتها عشان كنا بنعمل ريفريش. طيب خلاص هنكمل. طيب يا شباب، هنقول إحنا عندنا المشاريع بتاعتنا ايه. زي ما احنا كل مرة بندخل على المشاريع، عندي اول بروجكتس الموجود عندي في الشركة بتاعتي. هبدأ أخش على المشروع اللي اسمه سكول اديشن اوتوميتيف سنتر. في كوميونيكيشن بخش على ريكويست فور انفورميشن. ابدا عندي في السايت، والايفنت دوت ممكن يكون انفورسين مثلا، ايفنت ما كانش معمول حسابه، ما كانش موجود في الاسبيكيشن بتاعت المشروع، في الدروينج، في الاونر مثلا. العقد غير طبيعه التربه اللي انا المفروض ان انا عملت عليها اختبارات في الاول ووافقت ان انا اشتغل على اساسها. فبقول والله في ريكويست فور انفورميشن انا عندي الليست ديت. طيب انا اسف يا شباب، تقريبا في مشكله بالسكرين شيرنج للجهاز، فنحاول نحلها كده مع الدعم الفني. خليكم معانا بعد اذنكم.
السلام عليكم مرة تانية يا شباب. طيب احنا عملنا حاجة كده بس هنحاول ان احنا نجرب ان شاء الله الموضوع يظبط. طيب احنا هنحاول ان احنا نعمل تست كده، بس احنا هنتكلم شوية وبعد اذنكم الناس تقول الصوت بيقطع ولا لا. احنا بنفتح مشروع request for information اللي هو ال RFI. طيب يا شباب، هرجع باك تاني كنترول سنتر، تحت communication folder request for information. request for information عندي list of all request informations I have created before for all the project, even if needs or even if it needs change management or it doesn't need. طيب لو انا عندي روك كونسول ده وده الكيس بتاعتي اللي انا هشتغل عليها، هحاول ان انا create new RFI. just انا بعمل click add document using الايكون اللي عليها علامة البلس ديت. click add document وابدا احط الداتا اللي عندي. طيب انا عندي اوريدي خلاص هو انا created، هبدا افتحه واحط الداتا اللي انا عايزها في ال RFI ده. طيب هنشيك كده بس مع الناس ان الصوت واضح ولا لا. يا الناس اللي الصوت واضح عندها الجزء اللي فات دوت تدي واحد. طيب ايام ما كنا بنعمل اما عملنا السكرين شيرنج مش دلوقتي. طيب كويس. طيب الحمد لله كويس. طيب هنبدأ تاني. يبقى انا زي ما قلنا انا فتحت الكونتراكت مانجر بتاعي. المشروع ده انا هبدا اشتغل عليه، هعمل عليه تشينج مانجمنت براكتسنج، هيبقى على المشروع اللي هو اسمه سكول اديشن اوتوميتيف سنتر. تحت الكوميونيكيشن فولدر هبدا البروسيس بتاعتي من ريكويست فور انفورميشن. زي ما قلنا انا كرييتد خلاص الرو كونسول ار اف اي ده، جاست ادى تايتل كده لسه ما اتعملش فيه اي حاجه، فهفتحه من ادي دوكيومنت وابدا اعمل اديت عليه. نفس الشكل اللي احنا بنشوفه كل مره في اي دوكيومنت بشتغل عليه، جنرال داتا ستاتس كويشن انسر وات ايفر. ايه التايب اللي انا بشتغل عليه في الدوكيومنت دوت؟ ده ريكويست فور انفورميشن. سوري يا شباب. طيب
مشروع school addition to native center، تحت communication folder بلاقي request information module، افتحه ببدأ اعمل كرييت لاول RFI اشتغل عليه. زي ما قلنا انا راجل خلاص انا مين كونتراكتور، ولقيت فيه والناس شغاله لقيت فيه صخره في الحفر، فيبتدي ان هم يعملوا RFI للديزاينر ان هو يقول لهم يدي لهم رايه في الموضوع ده. فانا قلت خلاص انا عندي روك ان سويل، هفتحه هلاقي نفس التيبس اللي انا بشوفها في كل في اي دوكيمنت او اي حاجه انا عملت لها كريت قبل كده في المشروع. جنرال انفورميشن، ايه التايب بتاعته؟ هو ريكوست فور انفورميشن. تو مين؟ تو اختار من الليست اللي انا عايز ابعته. انا هبعته والله ل اكمي جنرال كونتراكتورز اللي هو ستيف جونسون، او خلينا نعمل واحد جديد بما ان دوت تقريبا كده حصل فيه تعديلات. هبدأ اقول له اد نيو دوكيمنت. الجنرال انفورميشن، التايب بتاعها ده ريكويست فور انفورميشن انسر، لا ده ريكويست فور انفورميشن. الانسر بتبقى معظم الانسر بتبقى من عن طريق الاونر او عن طريق الكونسلتنت، مش عن طريق الكونتراكتور. فانا بقول له والله دوت الريكويست فور انفورميشن بتاعي تو مين، هبعته ل الشركة اللي هي بتاعت الديزاين اللي هي ديزاين جروب، لكريس اتكنسون من كونتراكتور. هو اوريدي دخل خلاص، خد اليوزر اللي انا شغال بيه، فقال لي خلاص والله خدته من اكمي جنرال كونتراكتور ده اللي هو اسمه ستيف جونسون. التايتل بتاعي هيبقى روك فاوند during celebration. خلاص انا حطيت الجنرال انفورميشن بتاعتي. الريفيو ستاتس لسه ما اتعملش فيه اي ريفيول. طيب عايز يوز ابروفال بروسيس ولا لا؟ ايه الفرق ان انا اعمل ابروفال بروسيس او ما اعملش؟ ببساطه كده انا عندي دوكيومنت دوت should be approved by الشخص اللي تحت ده اللي هو ستيف جونز اللي هو تبع الجنرال كونتراكتور. طيب لو انا عايز لا في اكتر من واحد هيشتغل عليه في الابروفال بروسيس، كل يوز ابروفال بروسيس، فهبدا ان انا احط في الايتمز اللي انا هبدا احط الريفيورز اللي هيخشوا يعملوا ريفيو على الدوكيومنت ده. طيب الداتا الاولانيه ايه الستاتس بتاعته؟ الستاتس بتاعته دي بتتاخد من الريفيور ستاتس. البريورتي انا بحدد البريورتي بتاعتها ايه، نورمال هاي ولا لو. سايكل نمبر 1 هي لسه اول ريفيجن، ببدا اقول له والله ريكوايرد ستارت ديت بتاعي انا عايز ابداها مثلا النهارده، وريكوايرد فينيش افتر 15 دايز من دلوقتي. الريفيورز اللي هيبداوا يشتغلوا في الكورس انفورميشن ده هقول له اد ريفيور، هيفتح لي الليست بتاعت الكونتراكتورز اللي افيلبل ان هم يبداوا يشتغلوا في الكورس انفورميشن دوت، فاختار منه الناس المفروض ان هي هتبدا تشتغل على الريفيجن سايكل بتاعت الكورس انفورميشن. احنا مش هنستخدمها يعني في الكيس بتاعتنا. طيب الكويشن بتاعي ده اللي انا هبدا اساله. طيب انا دلوقتي عندي لقيت during excavation we found rock layer بقول له بليز ادفايس مثلا اي حاجه انا عايز اقول له والله هبدا اعمل تشينج اوردر على الدوكيمنت ده. بس انا في الاول خالص لسه ببعت له اقول له انا ببعت له خلاص الكيس في الاول خالص، ببعت للكونسلتنت اللي حصل عندي وهو هيبتدي يرد عليا. في ورك امباكت عندي ده جاست فور دوكيمنت، اقول له والله الورك مثلا ستوبد. طيب انت ليه باعت الريكوست فور انفورميشن دوت؟ انا بعته عشان دي حاجه اسمها unforeseen مثلا كونديشنز، يعني الحاجات ديت ما كانتش
ما كانتش ظاهره في مراحل التندرنج مثلا في الاول. طيب ايه الديت اللي انت بعت فيه الكويشن ده؟ هو ديت النهارده مثلا اللي هو 29 فبراير. طيب هل عايز اعمل ديستريبيوشن للسؤال اللي انا سالته لو انا از جنرال كونتراكتور عايز ابعته لحد تاني، فبطلب ان انا ابعته من الكويشن ديستريبيوشن اد، بيفتح لي الليست بتاعت اليوزرز اللي انا اقدر ابعت لهم، وابعت لهم من سيلكت اليوزرز. طيب انا خلاص كده، انا مثلا ككونسلتنت بعت الدوكيومنت دوت للاونر سوري، انا عايز كونتراكت وبعت له الدوكيومنت ده ان هو يعمل ريفيجن عليه. هيخش هيلاقي عنده اكشن نيدد على ديستنس. طيب هتظهر له ازاي؟ خلينا نرجع كده ناخدها واحده واحده، ورجعنا على الكنترول سنتر على المشروع دوت. شوف كده احنا عندنا هنا ار اف ايز ولا لا. طب عندي ار اف ايز مثلا، ار اف اي دوت. نعيد الحته دي تاني. انا واقف على المشروع اللي اسمه سكول اديشن في الكنترول سنتر، زي ما قلنا اللي احنا تقريبا بنعمل تراك فيه معظم الدوكيومنتس الموجوده عندنا. هلاقي في البانل بتاعت الريكوست فور انفورميشن في 10 ريكوست فور انفورميشن توتال، ابروفد في جزء، كلوزد جزء، وفي نيو جزء تاني. فهبدا انا بقى كديزاين جروب، هخش هلاقي عندي في الاكشنز مطلوب مني حاجه. ايه الحاجه المطلوبه مني؟ هتظهر لي انا بس المطلوب مني، مش هتظهر لي. لكن زي ما قلنا عشان انا بس داخل بادمنستريتور على الجهاز او على المشروع، فكل الاكشنز ظاهره عندي للناس كلها. طيب يبقى انا كديزاينر هلاقي الريكوست انفورميشن ده موجود عندي، هفتحه in appropriate concrete mix، واللي احنا هنشتغل عليه اللي هو اسمه روب فاوند during excavation. فهيبدا ان هو يفتحه، وهيبدا ان هو يخش في الانسر. طيب هيبدا الناس بس عشان تربط بين الاوثرايزيشن وبين الشغل على الكونتراكت مانجر، لو دخل الكونسلتنت على الريكوست فور انفورميشن دوت، هو هيشوف الكويشن اللي ساله السب كونتراكتور او الكونتراكتور، بس مش هيقدر ان هو يعمل الايكون دي، او مش هيلاقي الايكون دي ظاهره عنده اللي هي اسمها ايديت كويشن. يبقى اذا الاستشاري هيخش هيحط الانسر بتاعته، هيبدا يحط الانسر اللي هو هيرد بيها على المين كونتراكتور دوت. فهيقول له والله انا agree to start خلاص الكونسلتنت رد للمقاول وقال له انا موافق ان انت تبدا عمليه التشينج مانجمنت. في ديتيلز هيبدا بقى المين كونتراكتور هيبدا يقول والله الدوكيمنت دوت هيبقى ديتيل خلاص، هو وصل له مثلا الانسر. هيجي السب كونتراكتور على ريفيو ستيتس ويقول له والله ده ابروفد من الاستشاري. طبعا مش هو اللي بيقدر، الراجل في كوردينيتور اللي هو الدوكيمنت اونر دوت، احنا غالبا ما بنستعملوش عندنا هنا، هو اللي بيقدر يعمل عمليه الابروفال على الاي اف اي. ايه المطلوب من الكونتراكتور في الحاله دي؟ ان هو خلاص بقى يبدا ان هو يحط والله التشينج مانجمنت دوت، هيحط الديتيلز بتاعته. فهيبدا انا التشينج الار اف اي دوت اللي هو اسمه
اسمه سمري AA45002. السبيسيفيكيشن سيكشن بتاعته هو لسه في مرحلة مثلا أو خلينا نقول مثلا هي خلاص طبعا أعمال الإيرث وورك ما احنا صنفناها اللي هي روك ان سويل. طيب في سب كونتراكتور انا دلوقتي خلاص هبدا ان انا اشتغل معاه ولا لا، لسه مفيش، فانا مش هقدر ان انا احط هنا موجود في الدروينج ليست، فهبدا ان انا احطها. فيبدا البريمافيرا كونتراكت مانجر يفتح لي الدروينج ليست، وانا والله لو عندي اي دروينج خاصه بالموضوع ده هبدا احطها. ما عنديش فخلاص مش هبدا احط حاجه فيه. سكادول والله الاكتيفيتي اللي هي هتبدا بعد او المربوطه بالاكسكريشن اكتيفيتي، يعني لو انا موجوده عندي فابدا ان انا احطها، بحيث ان انا ابقى اخلي بالي ان انا هيحصل فيه تايم تشينج دايز، هيحصل فيه تغيير في ديوريشن ديورينج تو الار اف اي والتشينج مانجمنت دي. يبقى انا لو عندي رابط التو اكتيفيتي تو بروجرامز بعد البريمافيرا كونتراكت مانجر والبي 6، هبدا احط الستارت والفينش ديت از بير الاكتيفيتي اي دي. كونتراكت سامري، خلاص الكونتراكت اللي انا ربطته دلوقتي بالار اف اي دوت، لا والله التوتال كونتراكت مثلا فيه 10 مليون، في ابروف تشينج لغايه دلوقتي 20350، ده ريفايز كونتراكت تشينج حصل فيه اكشوال قد كده وفاضل فيه بانز 7 مليون و900. دي كلها تشينجز حصلت على الكونتراكت دوت. انا كل ده شباب واقف في ريكوست فور انفورميشن، في انشورنس على الدوكيمنت دوت، في انفويسز دخلت عليه، في بيمنت ريكوزيشن، في سبميتالز خاصه بالدوكيمنت دوت، فبلاقيها كلها موجوده، او الكونتراكت ده بلاقيها موجوده عندي في كونتراكت سامري. ايشوز، خلاص انا عايز اعمل اي ايشو اربطه بالار اف اي دوت. فمثلا انا عندي والله في ايشو انا اوريدي معمول كريتد اسمه روك سويل، فهبدا ان انا معناه ايه الايشو دوت. الناس اشتغلت شويه في المشاريع هتلاقي ان مثلا انا والله حصل عندي مثلا موضوع من زمان جدا، ففي حاجات حصلت كتيره فيه، كورسبوندنس كتير حصلت عليه، اختلاط راحت وجت، دروينج راحت وجت، سبميتال راحت وجت، كوتيشنز تشينجز وات ايفر، في حاجات كتيره جدا حصلت على الريبورتس مثلا، في حاجات كتيره جدا حصلت على الكونتراكت او على الايشو دوت، كلها مع بعضها مربوطه في مكان واحد، بحيث ان انا اقدر اعمل عليها تراك في الاخر، واقدر اقول والله ان الدوكيومنت دوت او الايشو ده اتقفل ولا لا، وتبقى صلاحيه بس لمدير المشروع او ما يمثله يعني. فعشان الموضوع يبقى واضح بالنسبه لنا، لو انا مثلا عملت كليك على روك اون سويل ايشو اللي انا عملت له لينك بالار اف اي دوت، فهفتح كده اشوف جاست هم تيبس بسيطه جدا. هو جنرال انفورميشن، اسم يعني جاست تكتب نيم كده بسيط للار اف اي دوت، سوري للايشو دوت، الاستاتس بتاعته مثلا لسه نوت كلوز. انت مثلا كمدير مشروع عايز تخلي حد هو المسؤول عن الايشو ده، ان هو والله انت بقى مثلا كونستراكشن مانجر خلاص الموضوع ده، فهيبدا ان هو على طول مسؤول البولينج كورت عنده موجوده مش كلوز يعني. ايه اللينك دوكيومنتس عليه؟ كل ديت لينك دوكيومنتس حصلت عليه. واحده منهم اللي احنا عندنا روك فاوند ان سويل مثلا ديورنج اكسكافيشن، في حاجه ثانيه برضه اسمها روك ان سويل سبميتال سويل كومباكشن تشينج اوردر، في حاجات كثيره جدا حصلت على او حصلت جوه الايشو ده. هلاقي هنا هايبر لينك اسمه ريتيرن تو ريكوست انفورميشن، فهيرجعني على طول للصفحه اللي انا كنت واقف عليها. طيب يا شباب، زي ما قلنا الكونتراكت سامري ده الكونتراكت اللي انا عملت له ربط في
مرحله الديتيلنج، عملت ربط للسامري كونتراكت ده، فبالتالي هو جاب لي الكونتراكت اللي حصل عليه، التوتال كونتراكت والتشينج اللي حصلت عليه قبل كده. اي اتاتشمنت بقى، انا عايز اعمل اي اتاتشمنت لاي حاجه، سكتشز وات ايفر، صور مثلا من الموقع، اقدر ان انا احطها عندي منها. اي حد يقدر يضيف طول ما ليه اوثورتي، هيبدا مثلا السب كونتراكتور يضيف مثلا صور عشان الاستشاري وهو بيراجع يقدر يشوفها، سكتش مثلا ايه اللي حصل عنده. طب ايه ايه لو هو عايز بقى الاستشاري يربط، يحط ايه المناسبات اللي حصلت بينه وبين الكونتراكت مثلا في الموضوع دوت، فديت كلها كل الريكوست انفورميشن داتا، بس فعلا العادات اللي حصلت ديت حصل فيه، هيبدا التشينج مانجمنت المين كونتراكتور. هبدا مرحله التشينج واداني ليه التشينج مانجمنت موديول. لو عايز ارجع تاني للريكوست انفورميشن جاست انا كليك على ريتن انفورميشن. طيب بيفور ان انا ابدا اعدل بقى وابدا ان انا ادخل الداتا في التشينج مانجمنت، عايز بس اعرف الناس الموضوع بالنسبه لها واضح خلاص في الار اف اي، وازاي ان انا ابدا التشينج مانجمنت من الار اف اي، ولا لسه محتاج توضيح تاني. قائمة الديتيلز تاني، خلاص اوكي مفيش مشكلة. طيب شايف بس بعد اذنكم، عشان الدعم الفني بيطلب من التست تغير اسمها فيرست واللاست نيم، الاسم اللي هي ان شاء الله هتاخد بيه الشهادة بتاعتها، عشان يا شباب الاسم ده هو اللي في الاخر بيحسب لك عدد الساعات اللي انت حضرتها ونسبة حضورك في المحاضرة. طيب طيب قائمة الديتيلز تاني،
هي ببساطة يا باشمهندس محمود، هي ببساطة تعريف للريكوست فور انفورميشن دوكيومنت. هيبقى تحت السبيكيشن تبع الارتباط اللي اسمه كله واقف على الكونتراكت ده، فبالتالي ربطته بيه. طيب هو خلاص، هو حتى مش هقدر ان انا اعدله تاني بحيث ان انا ربطته بيه وبدات حتى عمليه التشينج مانجمنت. التشينج مانجمنت نمبر هو التشينج مانجمنت رقم 7 اللي هو اوريدي كريت وانس انا عملت كليك انيشيت سي ام. سب كونتراكتور نيم انا مش هقدر احدد اي عارف اللي التشينج ده على السكوب ده بس. طيب هنضطر كده احنا نرجع للكونسيبت ونروح على تشينج مانجمنت وهبدا كليك اديت عشان ابدا اعمل ايديتنج عليه. انا عايز كل تيب مراحل واضح. هنا انا عندي ستيبس في تشينج مانجمنت. مرحله المقاول الرئيسي انا اعمل للستار اكتورز هيبعتوا لي. طيب روتيشن ده ان انا هبدا ان انا اعمل بيني وبين وعقد بين كونتراكتور والاونر، وده اللي اسمه البارشل كونتراكت. طيب هبدا ان انا هبص على الجنرال انفورميشن جاست اسم الدوكيومنت او رقم الدوكيومنت، الداتا اللي انا بدات في التشينج مانجمنت بتاعتي، واسم. انا اوريدي عامل شير يا شباب. طب نعمل تاني بعد اذنك، يعني انا اوريدي كان شغال المفروض. طيب كده الناس شايفه الجهاز عندي. يا ريت الناس اللي سامعه الصوت واضح وشايفه الشيرنج عندي، يا ريت تكتب واحد. طيب طيب خلينا نرجع تاني، مش مشكلة النهاردة إن شاء الله معانا وقت يعني. أنا زي ما خلصت مرحلة الكوميونيكيشن خلص فيها مرحلة الريكوست فور انفورميشن اللي هو اللي اسمه روك فاوند ديورنج اكسكافيشن. وانس أنا عملت انيشيت سي ام من الدوكيومنت اللي هو اسمه ريكوست فور انفورميشن دوت اللي هو اسمه 017 روك فاوند ديورنج اكسكافيشن، هلاقي في ديتيل سيكشن بتاعتي اللي بدأ خلاص تشينج مانجمنت ظهرت عندي هنا، وبدأ الكونتراكت دوت اللي هو هبدأ اعمل عليه ابديت موجود عندي ومقدرش ان انا اعدله في الفترة دي خلاص لغاية ما اخلص التشينج. هياخد خلاص الكونتراكت ده هو اللي هيحصل عليه الاكشن سواء بالربط او بان يحصل عليه تشينج. طيب هروح على طول دايركت على التشينج مانجمنت اللي انا بدأته.
كليك على الايديت ايكون دي عشان ابدا اعمل ايديت عليه. طيب افتكر احنا خلاص شرحنا حته الكوميتمنت والبادجت، هنبدا ان احنا ازاي نفعلها على البرنامج. طيب الستاتس بتاعتي خلاص الدوكيمنت ده لسه مفيش اي حاجه فيه. البولينج كورت مع الديزاين جروب اللي هو كريس اتكنسون دوت اللي انا هو اللي بدا خلاص، هو الكونسلتنت هو المسؤول ان هو يراجع الداتا دي. الجنرال انفورميشن عندي الديت اللي انا بدات فيه التشينج مانجمنت، التايتل بتاعي اللي هو اتاخد اوريدي خلاص من الار اف اي عايز اغيره. دي البادجت ستيج ومن الكوميتي ستيج هنشوفها ان شاء الله واحنا شغالين ازاي بتتغير واحده واحده. الاستيميتد والكوتد مراحل لازم يوصل عندي الفاينل كوست. ببدا مرحله التشينج بالكوميتمنت. يبقى انا ببدا اول حاجه الكوميتمنت اللي بين المين كونتراكتور والجنرال والسب كونتراكتورز، بيبدا ان هو يبعت ريكوست فور بروبوزال للناس. فابدا مرحله الكوميتمنت هقول له والله اد اول اسم عندي اللي هو بيمثل ريكوست فور بروبوزال، هبدا اقول له اوكي. طيب ايه الاستيميت اللي هيبدا عندك دوت؟ هلاقي ان البريمافيرا كونتراكت مانجمنت وداني على طول للوج بتاع البروبوزلز. يونس ان انا عملت استيميشن او بدات مرحله الاستيميشن في المشروع، يبقى انا كده بدات عمليه البروبوزل في الكوميتمنت. طيب ريكوست فور بروبوزال ده التايب بتاعي الكونتراكت على الكونتراكت بتاع السب كونتراكتور مثلا اللي هو اسمه، خلينا نسميه، خلينا ناخد مثلا اللي هو اسمه paving and excavation. طب هو مش موجود هنا، خلاص انا هاخد السب كونتراكت اللي هو اسمه earth work من اكمي جنرال كونتراكتورز اللي هو المين كونتراكتور. هيبدا يبعت ريكوست فور بروبوزال ل الراجل اللي هو تبع الستاندرد بيفنج دوت اللي هو اسمه جيم ويسلي ايرث وورك اي 450. نمبر 1 ما فيش اي حاجه نتيجه اسف البروبوزال. طيب قول لي اللاين ايتم والله اد اول لفظ عندي ايتم اللي هو اسمه عندي كده. طيب هو قال لي انت الرقم دوت اوريدي خلاص دوبليكيتد، فانت تقدر تختار رقم اقول له اوكي. يبقى في اول لمسم ايتم عندي هقول له، او بقى خلينا نقول ان انا عامل استيميشن. انا في مرحله الاستيميشن حاطط ان انا هبدا او هعمل الكيس ديت مثلا بكوست معينه. اللمسم كوست بتاعتي 1000 دولار. هل عايز تعمل لها كوستنج مثلا لاي كوست كود؟ فانا هقول له والله ادي 10000 ديت اول حاجه اكسكافيشن، واحط فيها 5000 وكوست كود تاني تحت مثلا هناخد اوفر هيد مثلا او خلي مثلا ديت 8000 اوفر هيد عندي 2000. خلاص
يبقى انا وزعت ال 10000 استيميت ديت على 2 كوست كودز. يبقى في مرحله الاستيميشن انا از مين كونتراكتور حطيت الاستيميتد بتاعي وقلت له سيف اند كلوز للتشينج ده. طيب لو رحت على الجنرال هلاقي والله في توتال كوست دلوقتي اللي بروبوز تشينج اوردر از بير الستيتس الموجود عندي ديت 10000. يبقى انت لسه في مرحله الاستيميشن. ايه الموجود عندك؟ المعلومات اللي موجوده جاست الموجود عندي ان انا في 10000 المفروض ان هم هيضيفوا العقد دوت. طيب ايه الديتيلز اللي انا خدتها او الديتيلز اللي انا حطيتها في الار اف اي هي اللي ضافت عندي في ديسكريبشن ايتم. انا ما عملتلهاش كوبي ولا حاجه ولا انا كتبتها، هي هتعمل لها كوبي اوتوماتيكالي من الار اف اي اللي مرتبط بالرماية. طيب في اي اكتيفيتيز برضو عايز احطها على الدوكيمنت دوت تربطها بيه تقدر انك تحطها. نفس الفكره الايشوز هتلاقي اوريدي خلاص الايشو دوت لينك دايركتلي بيه اللينك او بالايشو اللي انت عملت له لينك بيه الار اف اي في الاول خالص. الناس كلها تبقى الموضوع دوت بالنسبه لها ان انا خلاص خرجت من مرحله ار اف اي ودخلت في مرحله التشينج مانجمنت. دخلت مرحله تشينج مانجمنت اول خطوه فيها اللي هي الاستيميشن اللي هي ببدا اعمل فيها عمليه ريكويست فور بروبوزل. طيب انا خلاص مثلا وليكن خلاص ان انا ابروفد على الاستيميشن بتاع الدوكيمنت دوت، هقول له والله ان انا حصل فيه ابروفل من ستاندرد بيبنج كامباني اللي هو السب كونتراكتور مثلا في مرحله الاستيميشن، هقول له ابروف ديت ديت وهقول له سيف and get back to change management. هلاقي خلاص انا في مرحله الكوميتمنت حصل فيه استيميشن عندي ب 10000 على كونتراكت اسمه ستاندرد بيبنج. طيب خلاص انا خلصت مرحله هبدا اخش في مرحله النيجوشيشن بتاعه الكوميتمنتس. طيب يبقى انا هنا خلاص الاستيميشن هبدا اخش الكوتد وبعدين النيجوشيشن وبعدين ابدا للفاينل. هخش لمرحله نيجوشيشن بقى انا هقول له edit current phase سواء من هنا او هقول له edit الايكون اللي العاديه بتاعتنا edit الايكون دي. فهقول له والله في الدوكيمنت دوت اعرف مرحله استيميشن شغال فيها. خلي الناس بس الحته دي ممكن اعملها بسرعه. انا واقف في مرحله الكوميتمنتس، كليك على الايكون اللي هي زي البيبر ديت، هيفتح لي مرحله الكوميتمنتس كل التشينج اللي بيحصل في مرحله الكوميتمنتس. يبقى اول حاجه انا عندي الكونتراكت دوت تبع سبيسيفيكيشن سيكشن عايز احطها مش مشكله. البروجكتد كوست لغايه دلوقتي الكوست متوقعه ان هي تزيد 10000 ريال 10000 دولار. انكلود دي معناها اللي انت عايز تعملها انكلود في البادجت ولا لا؟ فعلا لازم تزيد على البادجت. فانا بقول له خلاص انكلود. ديسبيوتد ديت الناس اللي اشتغلت شويه في التحكيم بين تحكيم العقود والكلام ده. ديسبيوتد دي معناها ان الدوكيمنت ده عليه نزاع ما بين الاطراف المشاركه في الموضوع يعني. طيب هلاقي ان انا خلاص في مرحله الاستيميشن ديت. مرحله الاستيميشن بتاعتي بعديها مرحله الكوتيشن بعدين النيجوشيشن بعدين الفاينل. كل واحده فيهم ببدا ان انا اعمل لها ستارت على حسب ان انا عايز ابدا فيه. طول ما انا شغال في مرحله الاستيميشن فانا اقدر اعمل ايديتنج للفيز اللي انا شغال عليه. فوصل اعمل كليك على الايكون اللي اسمه ايديت ذيس فيز، هبدا ان انا اعمل ايديت عليها بقى في ال 10000
دول اللي انا حطيتهم دولت اقدر ان انا اغيرهم. طيب ايه اللي انا مثلا ممكن اغيره؟ فانا هقول له والله ان هيحصل عندي في السكيدول during او as بير التشينج دوت انا عامل استيميشن ان انا هتاخر مثلا وليكن 10 وهلاقي فوق كده انها الايكون بتاعتي او بين قوسين كده اللي هي ديز. فهقول له سيف وارجع اشوف ايه اللي حصل عندي في مرحله التشينج. طيب تاني هعمل كليك على هلاقي الايديت فيز بتاعتي الكوست 10000 والتايم تشينج بقى 10 ايام. خلاص انا السب من السبكتورز فهبدا اعمل ستارت الكوتيشن فيز. السب كونتراكتورز موجودين عندي موجودين عندي مثلا في البرنامج از يوزرز، فابدا ان انا ابعت لهم الداتا هم يردوا عليا، او في الكيس العاديه انت السب كونتراكتورز دول ما بيبقوش شغالين عندك على البرنامج، فانت هم بيبعتوا لك الداتا ديت مانيوالي وانت بتعمل جاست دوكيومنتنج ليها للراجل اللي هو هياخد القرار في الموضوع. نركز في النقطه دي يا شباب. انا بدات مرحله الكوتيشن فوداني للتشينج اوردر ريكويست. خلاص انا بدات خلصت الاستيميشن وهبدا في مرحله الكوتيشن. جالي عرض مالي من الستاف. الناس تفتكر الشارت دوت انا في الار اف اي از مين كونتراكتور بعت للديزاينر اللي هو الكونسلتنت ورد عليا ان انا خلاص اقدر اعمل اجري تو ستارت تشينج مانجمنت. اللي ابتديت اعمل الكورس في البروبوزال في مرحله الاستيميشن، بعدين بروبوز تشينج اوردر او تشينج اوردر ريكويست دلوقتي. طيب الاستيز بتاعته لسه مفيش اي حاجه حصلت عليه. السمري مفيش اي سمري حصل لسه على التشينج او الدوكيومنت دوت. اللاين ايتم والله بيقول لي ان انا في 10000 ديت جايه لي من الاستيميشن فيز، فهبدا ان انا اقول له والله لا اعمل لها اديت هبدا نعمل لها اديت بقول له والله لا اللمسم اماونت للدوكيمنت دوت او للايتم ده انا مش عايز 10000 هتبقى كتير او الكوتيشن جالي مثلا ب 9000. خلينا نقول هي الكوتيشن جالي لسه بايه؟ ب 9000. خدنا بالنا ان في التوزيع اللي حصلت تحت دي دلوقتي ان انا كنت عامل اول 8000 و2000، فهو الراجل مثلا قال لي لا انا الاوفر هيد بتاعي هي مثلا 1000 بس. save and get back to change management to check what is the status. لو رحنا للتشينج مانجمنت دلوقتي هنلاقي ان انا في الجنرال في الكوميتد ستيج ان انا حصل عندي استيميشن ب 10000 وحصل عندي كوتيشن دلوقتي ب 9000. لو رحت لكوميتمنت هلاقي ان انا في مرحله الكوميتمنت والله في كونتراكت حصل عليه استيميشن ب 10000 وتايم تشينج ب 10 ايام، حصل عليه كوتيشن ب9 وفي برضه تايم تشينج نفس الفكره 10 ايام. يبقى زي ما احنا شايفين كل خطوه ببدا او كل بروسيس ببدا ان انا اخش فيها بيبدا في داتا خاصه بيها تظهر عندي في التشينج مانجمنت بروسيس. يبقى انا كل يوم او كل مثلا فتره الراجل المسؤول عن الدوكيومنت دوت هيبدا ان هو يخش ويراجع ايه اللي بيحصل كل يوم.
طيب تاني في مرحله الكوميتمنت يبقى الخطوه اللي بعديها ان انا اخش في مرحله النيجوشيشن. والله اتبعت لي دوكيومنت من السب كونتراكت ب 9000، انا لا، انا كمان هحاول ان انا اضغط عليه مثلا واخليه ب 8000 بس. فانا هقول له ابدا مرحله النيجوشيشن. وبسرعه كده على طول هنروح لللاين ايتمز وايتم. انا هقول له لا، الايتم دوت انا الناس تاخد بالها كده ان وانس انا عملت 7000 8000، فبالتالي اللمسم اماونت 3000، فانا عندي بالانس هنا 1000، فانا بطلع واعدل الرقم دوت بايدي، ما مش هيتعمل اوتوماتيكالي. خلاص سيف اند كلوز كده. انا دخلت مرحله النيجوشيشن. هقول له النيجوشيشن دوت لسه نوت ابروفد، لسه ما فيش اي حد عمل اكشن عليه، فانا هرجع تاني للتشينج مانجمنت. يبقى اذا حصل في الكود ان انا في استيميشن 10000، كوتيشن 9000، في نيجوشيشن دلوقتي ب 8000 بيني وبين السب كونتراكتور فعلا. في المرحله ديت المفروض مرحله البادجت. يعني انا كل الفتره اللي انا فيها دي بشتغل بين كونتراكتور وبين السب كونتراكتورز، رايح وجاي كورسبوندنس. هبدا اخش في مرحله البادجتنج. قبل ما اخش في مرحله البادجتنج هسال بس الناس الموضوع واضح بالنسبه لها ولا لا. وكده كده ان شاء الله احنا هنعيد نفس الخطوات تاني تقريبا للبادجت. هو تقريبا يا شباب يعني للاسف يعني النت ضعيف عندي النهارده، ف مش عارف والله. طيب يا جماعه الدعم الفني تاني بيطلب مني يا جماعه الناس اللي كاتبه اسمها جست يا ريت تغير اسمها. طيب كويس الحمد لله. طيب هنكمل يا شباب. ستارت سكرين شيرنج اهو. جزاك الله خير يا باشمهندس احمد الشافعي.
طيب احنا هنقف في المرحله ديت في مرحله الكوميتمنت ومش هنخش. خلينا كده نوضح المراحل اللي احنا اشتغلنا فيها. طيب انا بدات بمرحله الاستيميشن، خلاص ما اقدرش نعمل لها اي ايديت دلوقتي. خلاص مرحله الكوتيشن، هلاقي كل واحده فيه جنبها كده بس بين قوسين كده 3 حروف ار اف بي معناها ريكويست في البروبوزل. يبقى في مرحله الاستيميشن حصل عندي دوكيومنت اس دي في الاخر. يعني ايه اللي حصل؟ يا ريت الناس بس تبقى ايه زينا. الكوتيشن خلصت خلاص، حصل فيها ريكويست. عندي كده ظهر جديد، عندي حاجه اسمها ستارت نيو نيجوشيتد راوند. طيب ببساطه كده هنقولها مثلا، هنعمل كليك عليها ونشوف هي ايه بالظبط. هي ببساطه انا عملت الدوكيومنت بيني وبين اللي هو قلت له 8000، والله السب كونتراكتور ده ما وافقش وبعت لي حاجه ثانيه، فانا هقول له فهبدا اعمل نيجوشيشن بيني وبينه. خلاص انا لسه بيني وبين السب كونتراكتور ما خلصتش الموضوع نهائي. فهنا السب هقول لي هبدا ان انا خلصت الموضوع ده مش في مش ب 8000، لا انا هقدر ان انا اخلصه ب 8000 مثلا 500. فهيبدا ان انا اعمل من ليه الخطوه ديت، بدل ما هي 8000 اللمسم اماونت هتبقى 8500. هيقول لي والله الاوفر هيد بتاعي يبقى 1000 لكن الاكسكافيشن كوست هتبقى 7500. واقول له اوكي خلاص على كده، وهبدا ان انا اعمل سيف وابروف للايز ديت للستيب دي، يعني من تشينج مانجمنت في الكوميتمنت ايتمز. فانا اقول له والله خلاص دي ابروف، الابروف دي بتاعها النهارده نفس الفكره، الابروف دي بتاعها النهارده سيف وجيت باك تو تشينج مانجمنت. فافتح تاني كده الاوفر فيو على الخطوات اللي انا عملتها، هلاقي ان انا الدوكيومنتس ديت خلاص في النيجوشيشن ديت 8500 اتغيرت. طيب هبدا عايز تعمل حاجه تانية تقدر تعمل حاجه تانية مفيش مشكله، يعني مش هيقول لك لا يعني دلوقتي. عايز الفاينل فيز بتاعت اللي هي خلاص بقى تشينج اوردر هيحصل بينك وبين السب كونتراكتور دوت على العقد اللي هو اللي بيني وبينه، مش هبداها دلوقتي، لا انا بعد ما اخلص مراحل البادجت. طيب يبقى انا خلاص خلصت معظم مراحل الكوميتد. هبدا اقول له والله انا عايز ابدا البادجت اماونت بتاعتي. الفيز اللي بيني وبين البادجت اماونت لسه اول فيز خالص اللي هي الاستيميشن حاجه فيها دلوقتي، فبالتالي مفيش لسه مفيش فيها. روح على الكوبي يبقى انت اللي حصل بيها السب كونتراكتور استيميشن وحطها بيني وبين المرحله. قول له هيبقى بروبوزل سوري ان حصل تشينج مانجمنت اتغير للكونتراكت اللي بيني وبين الاونر واللي هو اسمه سامري اي 45 وفروم مايكل ستار اللي هي الفيلادلفيا كونتري اللي هي الاونر للجنرال كونتراكتور اللي هو اكمل جنرال كونتراكتورز. اللاين ايتمز بتاعتي ان انا قلت له والله حصل عندي دوكيومنت كل مره بعمل كليك على المكان الغلط. طيب انا حصل عندي الموضوع دوت ب 8500 ريال وانا هعمل لك عليه زي ما هو كده. انا هطلب منك ان انت تعمله لي بنفس القيمه، او هبدا اقول له والله ازود عليها قيمه ثانيه مثلا اخليها مثلا 9500 وال1000 الزياده دي انا احطها تحت كوست كود مثلا اسمه بروفيت وليكن. خلاص يبقى انا هاخد الكوست بتاع السب كونتراكتور وهاخد عليها 1000
زياده بروفيت ليا بيني وبين الاونر. وهقول له ان السكادول بتاعي هياخد، هو السب كونتراكت مديني 10 ايام، فانا هخليها 12 يوم بيني وبينه، واقول له سيف وباك تو تشينج مانجمنت. استيميشن، اول حاجه خلاص من حاطط استيميشن حصل عندي كوست 9500 دولار والتشينج دي 500 دولار. هقول له اديت، هبدأ الفيز اللي بعديها اللي هي مرحلة الكوتيشن. طيب خلاص، هو بقى انا قلت له والله في الاول بيني وبينه كلام في الاول في الاستيميشن يعني، او في مثلا ناس بتبدا على طول من مرحله النيجوشيشن. خلاص هو ما بيبداش استيميشن وكوتيشن بينه وبين بينه وبين المين بينه وبين الاونر، بيبدا على طول مرحله النيجوشيشن من الاول. بس احنا هنبداهم واحده واحده عشان الوضع يبقى واضح بالنسبه لنا كلنا. ستارت كوتيشن فيز. اول ما ابدا اقول له ستارت فيز هيقول لي هل عايز تعمل كوبي للكوميتمنتس الموجوده اللي هي 5 كوميتمنتس الموجوده، عايز يقول لي دونت كوبي كوميتمنت انتو ذا نيو دوكيمنت ولا كوبي الكوميتمنت انتو ذا نيو دوكيمنت. ايه الفرق بينهم؟ ان انا بقول والله لا ما تاخدش الكوميتمنتس دي تحطها في حاجه ثانيه هي في نفس الدوكيمنت، ولا عايز تعملها بدوكيمنت جديده تشينج مانجمنت جديده وهكذا. فانا اقول له لا والله خليها في نفس الدوكيمنت بحيث ان يبدلها كلها في مكان واحد. هقول له اوكي، هيوديني على طول للريبورت تشينج اوردر. هروح بسرعه كده خلاص لللاين ايتمز. نفس الاسعار 9500 دولار، انا مش هغير في اي حاجه في الكوتيشن زي ما انا عملت. والسكادول 12 يوم برضو، انا مش هطلب، مش هبدا ان انا اغير لغايه اما يوافق او يرفض من الستيتس. وجيت باك تو التشينجمنت، هلاقي عندي في البادجت مرحله الاستيميشن خلصت ودخلت مرحله الكوتيشن. في اي وقت انا ليا اثورتي ان انا اعمل ايديت ذيس فيز اقدر اعملها ايديت، او ان انا اعملها كلير وابداها من اول تاني، او كلير وما ابداهاش وابدا من الستيج اللي بقى فيها على طول. طيب المرحله اللي بعديها النيجوشيشن اللي هي بالشيس ريكويست. هبداها نفس الكلام، هقول له دونت كوبي كوميتمنتس. هيوديني للبروسيد اوردر، سوري مش بي او ار اللي هي بروسيد اوردر ريكويست. طيب ايه هو البروسيد اوردر؟ ان انا خلاص والله ابدا في مرحله النيجوشيشن بروسيد، يعني ابدا مرحله النيجوشيشن بينك وبين المين كونتراكتور، فهيحصل في دوكيومنتس هتحصل بينك وبينه، فانت تعمل دوكيومنت للموضوع ده. فهلاقي والله ان الاونر قال لي لا 9500 دول هيبقوا كتير، فانا اقدر اوافق بس على 9000، وال 9000 دول هيتوزعوا زي ما هو كده، بس الاكسكيفيشن انا هعمل الكوست بتاعته 7000 بس. اقول له سيف امير السكادول 12 يوم، انا ما اقدرش غير على 9 ايام تاخير بس. سيف امير خلاص. يبقى انا خلاص مرحله البروسيد اوردر اللي هي في التشينج اوردرز لوج، هلاقي ان في البادجت ستيتس حصل عندي 9000 دولار والتايم تشينج ل 9.
هل تبدا تعمل نيجوشيشن راوند ثانيه تقدر تعملها، ولا انت هتوافق على كده خلاص از مين كونتراكتور؟ فانا خلاص هوافق على الكيس ديت، وهبدا ان انا ابدا الستارت الفاينل فيز. خلاص هبدا الستارت الفاينل فيز. اوكي للاسف والله انا مش عارف اعمل ايه. والله يا شباب انا مش عارف والله. انا المفروض ان احنا خلاص ده اخر سيشن، وهنبدا ان احنا نعمل الورك شوب بتاعنا. طب الناس الصوت كان واضح، بس الصورة مثلا كانت بتقطع، ولا كل الموضوع كان واقع؟ طيب كده التسجيل هيبقى مش كويس، والموضوع مهم، والناس ممكن متعرفش تتابع فيه أوي. طيب أنا خلاص أنا مع الناس اللي طالبة التأجيل يعني، بس مش هقدر أقول لكم بالظبط إمتى النهاردة. هنحدد ميعاد، وهنبعت للناس إيميل بإن المحاضرة الأخيرة دي هنبدأ فيها إمتى. والله يا باشمهندس احمد الشافعي ما اخبيش عليك، انا مسافر نازل الاسبوع الجاي مصر. فانا ان شاء الله باذن الله نقدر ان احنا قبل ما انزل ان احنا نخلص على الاقل المحاضره دي باذن الله. طيب احنا مش هنحدد يوم النهارده، هنبدا يعني خلينا كده ارتب مع المهندس هيثم ومع الدعم الفني امتى بالظبط، ونبعت للناس ايميلات ان شاء الله هيكون دي على الاقل بيوم يعني، ونكمل باذن الله. الموضوع فعلا مهم، والموضوع مش ينفع ان هو يتقال في وسط الاجواء النت البايظه دي. طيب خلاص هنعمل كده بس عشان ارساء المبدأ الديمقراطية كده بول الناس اللي عايزة تأجل والناس اللي مش عايزة تأجل.
جزاك الله خير يا باشمهندس محمود، مهندس محمد غنيم. طيب واضح ان في اجماع على التأجيل من الناس. خلاص. طيب احنا هنستغل الفترة دي بقى ان احنا بس نخلي الناس كده تعمل حاجات تقدر تعمل في الورك شوب، تقدر تشتغل فيها في التشينج مانجمنت. يا ريت انا بالظبط الدوكيومنتس الموجوده عندكم في المانيوال هي نفسها اللي انا بتكلم، هي وصلت لغايه اما نحدد ميعاد المحاضره الجايه، بحيث الموضوع يبقى واضح بالنسبه لنا. يا ريت الناس اللي ما عندهاش اللي عندها مشكله في الانستليشن تشتغل على الفيرتشوال ماشين يا شباب، اللي عملها المهندس هيثم المنسي. طيب جزاكم الله خيرا جميعا، والله كان نفسي ان انا اكمل معاكم النهارده المحاضره، بس يعني قدر الله ما شاء فعل. باشمهندس احمد الشافعي، احنا يعني اسفين على التاخير والله. الناس اللي بتسعى على الفيرتشوال ماشين تقدر تتابع مع الدعم الفني، هيدلكم على كل حاجه. طيب جزاكم الله خير يا شباب. اللي عايز يسأل أي سؤال يقدر يسأله. اللي عايز يفتح المايك ممكن مثلا ندي كده ربع ساعة مثلا، الناس اللي عملت براكتنج وعايزة تعمل أي وعايز يسأل أي سؤال في البرنامج نقدر نرد عليه كده. الناس تستخدم المايك يعني وتشتغل معاه. شباب الناس بقى تتابع عملياتها الفترة الجاية ديت، بحيث إن إحنا إن شاء الله نتابع موضوع المنتدى أو الصفحة بتاعت الأكاديمية على الفيسبوك. إن شاء الله أول ما نحدد ميعاد المحاضرة الأخيرة هنعمل لها ببلش إن شاء الله، والناس كلها تعرف فيها. لكنها ممكن تغير بالعربي عادي، ممكن تغير كله بالعربي مفيش مشكلة يعني. ممكن تكتب كل المراسلات بينك وبين
دي تبقى اسماء الشركات بالعربي، اسماء الكونتاكتس بالعربي، كل حاجه. طب انا نفسي والله اوريكم ازاي الورك شوب هيتسيف يعني، بس انا لو عملت سكرين شير دلوقتي برضه هتهنج، فمش عارف. فانا هعمل سكرين شير كده وهقفل المايك، يعني هقول للناس ازاي تعملها كده بسرعه. يعني هو سهل، مفيهاش مشكله. في صوت. واضحه يا شباب ولا فيها مشكله؟ اه باك اب، بس جاست باك اب للفولدر. بس هي الفكره انها هتنزل عندك لو انت شغال بالفيرتشوال ماشين، يعني مش شغال بالستاندرد، هتبقى موجود عندك الفيرتشوال ماشين على الديسكتوب بتاعك. فانت طب هتحطها ازاي بره عشان تبعتها؟ هتاخدها جاست كده دراج اند، تشدها بالماوس وتحطها بره. تشدها بالماوس وتحطها بره، تطلع عندك على الديسكتوب العادي وتبعتها من الايميل بتاعك عادي يعني. خلاص الناس اللي مسطبه البتاع البرنامج عندها خلاص مش محتاجه ان هي تطلعها بره، بس هتعمل باك اب وتبعتها. ممكن نعيد تاني، مفيش أي مشكلة. المهندس أيمن الناصح. بالصوت أنا هجرب بصوت يا باشمهندس محمد، بس مش عارف هيبقى أصلا في صوت ولا لأ. طيب هجرب كده دي بس. طيب أنا خلاص عملت، واقف على المشروع، رايت كليك عليه، سنجل بروجكت باك اب، كليك المشروع اللي أنا واقف عليه. لا مؤاخذة معلش يا شباب، النهاردة الدنيا ضايعة يعني. تاني رايت كليك على المشروع اللي أنا عملته، سنجل بروجكت باك اب،
خلاص ده المشروع اللي انا كنت واقف عليه وعملت له باك اب. براوز فين على الديسك توب، ما تغيرش الباث دوت، لان ده مش الاسم بتاع المشروع ده، بس الباث اللي هو يعمل فيه الاكسبورت. شو دايركتوري اند كليك باك اب بس. هتلاقيه عندك بقى لو انت شغال فيرتشوال ماشين، هتلاقيه موجود عندك على الديسك توب بتاعت الفيرتشوال ماشين. هتلاقيه هنا اهو. خلاص واضح يا شباب؟ طب الحمد لله ان الصوت والصورة كانوا واضحين يعني. يلا قدر الله مش هفعل. انا قفلت الشيء خلاص يا باشمهندس. طيب يا شباب جزاكم الله كل خير. الناس استاذنها بقى خلاص تكمل يعني تقرا كده في الليسون بتاع التشينج مانجمنت ده في المانيوال اللي بعتناه، وباذن الله نكمل يعني هنحدد ميعاد المحاضره وهنبعت للناس كلها. الناس تتابع على سواء على الصفحه على الفيسبوك او تتابع على الايميل بتاعها، ان شاء الله يبعت لها اول ما نحدد ميعاد المحاضره. جزاكم الله خير جميعا، وان شاء الله نقابلكم المحاضره الجايه. شكرا، سلام عليكم.